لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر. مساء الخير عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة الجلبانة بالكويرات تاع الدجاج. جوزوا معايا تشوفوا المقادير. نبداو على بركة الله في المقادير. واش عندنا في المقادير؟ عندي حبة بصل كبيرة والجلبانة وزرودية مقطعة دور وبطاطا وصدر تاع الدجاج مرحي والمعدنوس و la chapelure وحبة بيض، فلفل كحل، ملح وراس الحانوت والقرفة مرحية وعود والزيت بطبيعة الحال. وهنا نبداو نحطو الصدر تاع الدجاج، نص صدر اللي رحيناه، نضيفو عليه شوية بصل، ما نديروش بزاف وما نديروش الماء تاعو، ونحطو شوية معدنوس ونزيدو قرفة مرحية ونديرو شوية ملح، فلفل كحل، ونديرو زوج مغارف la chapelure هكذا كما راكم تشوفوا. انا كل واحد كيفاش يدير. وهنا حبه بيض نكسروها نضيفوها لهذاك الصدر تاع الدجاج، نحركوه مليح. وهنا نديرو شوية زيت، كاين اللي يدير الزبدة كاين اللي يدير الزيت باش يجي اللحم تاعكم طري. دركا هنا نحرك بالمغرفه ومن بعد ندخل يدي. لازم تدخلي يدك باش تدلكي هذاك اللحم مليح، يدخلوا هذوك les épices ويدخل الخبز هذاك والبصل والمعدنوس، تدخل التتبيله مليح في ذاك اللحم. كيما راكم تشوفون نعجنو بيدي، ندخل مليح هذيك المقادير اللي درتهم له، ندخل مليح كيما راكم تشوفون، ندلكو مليح ونشوف. دوكا راني نسيي هكذا باش نشوف لا راه يلصق نزيد له. وهنا نجيب الماء نكور ونحط، ما يلصق في يدك ما والو، دخلي يدك تشوفي يلصق، دخلي يدك في شوية تاع الماء ونحطو نكورو كامل كيف كيف. كاين اللي يديروا صبيعات، كاين اللي يديروا مدور كيما انا راني ندير فيه، كل واحد والذوق تاعو. نديرهم كاع مقام واحد، يعني ما نديرهم كبار ما نديرهم صغار. انا شوية راني دايرتهم كبار. نص صدر تاع الدجاج يدي يوكلكم الله يبارك مع الجلبانه والاخر يطلق بنا. وراكم تعرفوا الصدر تاع الدجاج ناشف، كي ديروه هكذا تقدروا تاكلوه وتجيك ماكله شابه تاع عائلة. تاع الا درتو صدر تاع complet تاع الصدر تاع الدجاج يوكل الله يبارك. نكملو كامل كيما راكم تشوفوا ونحطوهم كيما راهم كاع كيف كيف. اللي تشوفوها كبيرة نقصوا من الاخرى، لازم وزنوهم كامل كيف كيف وتجيك الحاجة شابه. يعني وصفه خفيفة ما يبانش باللي درتي فيه صدر تاع الدجاج، و même ولادك اللي ما ياكلوش الصدر تاع الدجاج يولوا ياكلوه. هكذا نكوروه كامل ونكملو كيما راكم شفتوا. من ذاك ندير الماء، ماشي كي تشوفي راح تلصق تزيدي، وكاين اللي تزيد له بزاف la chapelure، انا ما زدتلوش قيس قيس. وهنا دوك خلاص كملنا، نجيبو الفارينه تاعنا نرمدوه كامل في الفارينه. هنا لازم تغلفيه كامل بالفارينه، ما تمسيش باش ما تخلطيش يدك بالفارينه تولي تلصق. حطوه في الفارينه وهزو من داك هكذا، هزوه يترمد كاع كي شغل السردين هكذا كيما رانا كتشوفوا. نهزو غير هكذا نغربلوه شغل كي تغربلي فيه. وهنا نديرو نشعلو على الطنيجره تاعنا، نديروها تسخن. وهنا نديرو الزيت نتاعنا وشوية الزبدة، هنا نديرو مغرفه صغيرة ماشي بزاف. نشعلو نزيدو زوج 3 مغارف زيت ونخلوهم يسخنوا ونحركو هذيك الزبدة حتى تذوب، ونديرو البصل تاعنا يتغلى حتى ياخذ هذيك التحميره تاعو، يذبل شوية. نحركوه مليح باش ما يتحرقش. ونزيدو les épices، ملح، فلفل كحل، قرفه، عود تاع قرفه وملح وراس الحانوت، ونحركوهم مليح ونخلوهم هكذا يتبلوا. ونزيدو نجيبو الزروديه تاعنا، تعرفوها الجلبانه كي تكون طرية ما ديريهاش هي الاولى، ندخلو قبل الجلبانه في هذيك في التقليه. الزروديه، زروديه، درنا الزروديه عفوا، ونحركوها حتى نشوفوها تتحمست مليح. هو التغليه هي الصح. وهنا نجيبو الجلبانه راهي طرية ما تديش وقت، دخلي فيها خلطيها مليح، تدي كاع تحركي لها ذاك البصل يدخل والتوابل فيها مليح، وتغطيها وراكي منقصه على النار، ما ديريش على نار قوية، انا راني دايرة على فرن صغير. وزيدي غطيها وخليها ما ديري لهاش الماء. وهنا كنت تشوفوها حتى تمرقت، مرقت غير بزوج كيسان هكذا، ندير زوج كيسان وخلاص، ما نزيد لهاش الماء. دوكا هنا نحركها ونخليها طيب. وجهه واحدة اخرى نشعل على نبدا نقلي الكويورات نتاوعي، نحمرهم، لازم يتحمروا ياخذوا هذيك التحميره يجي مجمر على الاخر. دوكا كي نقلوهم كامل نقلوهم ونحطوهم هكذا، راهم في الفرن صغير، مانيش دايرة فوق الفرن كبير. ما تطلوش تحركوا فيهم حتى يحكموا رواحتيهم. نحطوهم كامل في المقله وما ديروا لهمش زيت بزاف، هاكو تشوفوا درت غير شوية، وحركوهم غير بالمقله، ما تحركوش بالفرشيطه ولا، مازال اللحم طري يسمى يتحلك. هاكو تشوفوا كي حكم روحو راني نحرك فيه، من داك نحركو غير بالمقله، هم بداو يحماروا. دوكا هكذا نقلبهم على الجوايه، الجهة اللي مازال ما تحمرتش نقلبها حتى ياخذوا كاع تحميره كيف كيف. وانا نحمر فيه يوليك شغل محمر ويعطي بنه. درك هذاك القليان هذاك يولي يعطي goût، يجيك ماشي تقشي كاع الصدر تاع الدجاج. نقلبهم كامل كيما راكم تشوفوا، يدو كاع وجه واحد، ما نحرقهم ما والو، يجو كاع dorés. نكملهم كيما راكم تشوفوا، راني نقلب الوجهة اللي مازالت بيضة نقلبها باش تحمر، وانا راني نحرك فيهم ونشوف، وراهو على نار قليله مانيش شعلت له فرن النار. وهنا نجيبو نرفدوه وهنا خلاص كيما راكم تشوفوا نحيه، او دا التحميره كامل، قطروه من هذاك الزيت، نحولو. راك تشوفوا الزيت ما داش منه، درتو غير شوية، ديك شوية ما كلاتلوش كاع، ما داتليش الزيت. وهنا خلاص هاكو شتو. دركا هنايا نحط البطاطا تاعي قبل، هاكو شتو المرة راح ندير البطاطا، هاني درت البطاطا هي الاولى، ومن بعد دوكا كي ندير هكذا نحط فوقها الكويورات تاوعي، نحطهم كامل نستفهم من الفوق، خاطر اللحم دوكا راهو ماشي طايب، شغل راهو دا تحميره برك هذيك تاع قليان. وهنا نخليه دوكا نخليه يتجمر، الله الله، ما نزيد له ما والو، نحركها برك بيدي ما نقدرش نخلط، ونغطيها ونخليها على نار قليله. وهنا كنت تشوفوا كيفاه راهي طيب، مانيش نحرك فيه، والنسمه الله يبارك ما نحكي لكمش. هكذا دوك نزيد له غير كاس ونخليه يطيب على نار قليله يتجمر. دوكا نخليه يتجمر، وانا راني منقصت له النار، مانيش مقويت له النار. راكم تشوفوا دايرته فوق الفرن الصغير هكذا، ما نحركو ما والو، ندخل برك نشوف المرقه لالبات. وهنايا راكم تشوفوا كيف راهي المرقه لابيه. وهنايا من ذاك نطلع عليه نشوف la sauce. هنا راني كملت، هاي هنا طاب. دوكا نطفي عليه الفرنو وتشوفوه في طاولة التقديم. وما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو في ساعة الخير. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. تصير مرا قل يا ربي يا الله. يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا.